شباب والشابات ان شاء الله جاوكم سكالوب فيكتوار جديده لريال مدريد تشافي الونزو في الليغا كونتر اسبانيول 2 بلاش. نبداو واضحين وما نغطيوش عين الشمس بالغربال، ماش احسن فيكتوار بوسيبل لريال مدريد، ماشي البيرفورمانس الواو ليكسيبسيونيل، بيرفورمانس محترمه متواضعه، علينا فيها دي مومون تاع اكسيلونس ودي مومون دراكي فيها شويه خاصه في الميتون الاولاني. مي كيما ديما نقول الجمعيات الكبيره لازم تربح، تحط لي 3 بوان نتاعها في المكتوب ونقعدوا من بعد اتيتروبوزي مرتاحين نحلوا ونناقشوا في شنو مشى وشنو ما مشاش، شنو يتبدل شنو ليه، خير من اللي نعملوا القاعده هذيا ورحنا ستريسي وعلى اعصابنا كيفاش قاعدين نضيعوا في الدي بوان، كيفاش برشلونه قاعده تهرب اتسيتيرا. اليوم ستاتستيك مهمه على الاخر لازم نركزوا فيها، اللي هذه 6 فيكتوار سكسيسيف لريال مدريد تشافي الونزو بسدس تشكيله يهبط بها، يعني كل طرح قاعدين نهبطوا بتشكيله من حاجه لوجيك وعاديه، مازال يجرب في لي كومبينيزون اللي تمشي واللي ما تمشيش، اللي تنجح واللي ما تنجحش، شكون يلعب وشكون ليه، في انتظار انه نلقاو التشكيله ستوندار اللي سي بون تولي هذيك تريد مارك نتاع ريال مدريد. مي مازال بكري على الكلام هذايا، نركزوا في الطرح نتاع اليوم شنو صار وشنو ما صارش، ونبداو كالعاده بالديكلاراسيون نتاع تشافي الونزو. كالعاده شباب نبداو بحكايه تشافي الونزو وبعد تروح اسبانيول، وين نحكي على حاجه امبورطونت على الاخر واللي هي حكايه بيلينغهام واردا جولر، اسكو باش يلعبوا مع بعضهم والا لا؟ برشا عباد بدات تحكي اللي كي باش يرجع بيلينغهام الضربه نتاعو باش نشوفوا اردا جولر قاعد على البنك، وخاصه كي تتفكر الكلام اللي حكيناه قبل ريال مدريد فيها برشا اسامي خاصه في بوست يعني وسط تيران كلها اسامي تلعب وجوارات كاليبر، ما مش بالضروره الجوارات هذه الكل تنجم تلعب مع بعضها، يعني عندك اردا جولر، عندك شواميني، عندك فالفيردي، ترجع بيلينغهام، كامافينجا، عندك سيبايوس، ابراهيم دياز ينجم يلعب ميليو، يعني عندك تخمه كبيره نتاع اسامي، شكون باش يلعب وشكون ليه، والحكايه هذه نستنى فيها خاصه بعد تعافي بيلينغهام الضربه نتاعو. مي خونا تشافي الونزو هننا الناس الكل وقالنا بعد الطرح اللي بيلينغهام واردا جولر بالنسبه ليه لازم يلعبوا مع بعضهم، يعني الحكايه هذه جربها في كاس العالم للانديه وشاف اللي الكومبينيزون ناجحه، وبالنسبه ليه اللينكاب بين بيلينغهام واردا جولر في وسط تيران حاجه لازمها تصير، ويحب يشوف شنو باش يعملوا مع فالفيردي وتشواميني والا سيبايوس وراهم في وسط تيران. ولهنا نبداو نشوفوا اللي الفكره بدات توضح تاع وسط تيران، كان بيلينغهام باش يلعب هو ومع اردا جولر لازم معاهم يعني بيفو ديفونسيف كيما تشواميني، سيبايوس، بوتيتر كامافينجا، فالفيردي ما نعرفش اسكو يعني باش يمشي معاه الرول هذاك والا ليه. دونك بدات توضح الخطوط العريضه نتاع وسط تيران في ريال مدريد. دونك عمك تشافي الونسو هننا بعد الطرح اللي بيلينغهام واردا جولر مستقبلا فور بروبابل باش يلعبوا مع بعضهم في وسط تيران، وباش يكون بيناتهم لينك اب مزيان كيما جرب وصار في كاس العالم للانديه والامور مشيت مريقله. البوان الثاني اللي حكي عليه خونا تشافي الونزو بعد الطرح هي حكايه بيرفورمانس اسينسيو ريناه اليوم رجع لتشكيله ريال مدريد، وبالنسبه لي الكلام اللي قالوا الونزو مهم على الاخر، كيفاش حكى على اللي صار مع اسينسيو في كاس العالم للانديه، وقال اللي هذه الحكايه في الباسي ولازم نخليوها ورانا، وكيفاش يعني باش تفهم لهنا قوه لونترونور. قال اللي في كاس العالم للانديه راهي ماهيش فوت اسينسيو، وراهو ليكيب الكل كانت تاخذ تعطي وفيها مشاكل، باش ما يخليش الحمل الكل نتاع الخساره على الجوار وحده في حد ذاته. دونك الحكايه هذه مهمه على الاخر باش تعاود تبني الكونفيونس في اسينسيو، خاطر خلينا نبداو واضحين، صحيح كرهناه في دي مومون بالاغلاط وخاصه بعد المشكله اللي صارت له في المحكمه، وبيت نحكيو عليها في فيديو واحد ومش ندخلوا برشا في الديتاي. السيد مونتالمون مازال ماهوش راكح، مي كان يخلط الايتا مونتال مريقل وتصير له بريباراسيون مونتال مريقله. جوار كيما اسينسيو ينجم يكون بالرسمي جوار يعطي برشا فلوس في ريال مدريد، خاصه توا اللي الابا خارج، روديجر مضروب، ما عندك كان هويسن اللي هو تحب ولا تكره مازال صغير وجون، ومعانا مشينا الاخرى ميليتاو راجع من دو ليغامون. ساعات نشوفوا في حاجات اكسيلونت من ميليتاو، مي ساعات نشوف في اغلاط بالرسمي جراف. دونك لازم يكون عندك جوار اللي على البنك يدخل ويكون يعني يهنيك على البوست نتاع الديفونسور. اسينسيو نشوفه ينجم يكون في الرول هذايا، ولا تراح هذوما ولا بيرفورمانس هذوما والرول نتاع المدرب حاجات مهمين على الاخر، انه تعاود تبني الكونفيونس نتاع الجوار في روحه، ونعاودوا نشوفوا البيرفورمانس نتاع فوين على الاخر من اسينسيو في ريال مدريد. حكايه اخرى حكايه تشافي الونزو بعد تروح اسبانيول، واللي هو كان بلوز او موان متفاجئ من قديش كانت مسكره اللعبه من طرف اسبانيول والشوا اللي اختارته باش تجري بيه الطرح. الحكايه هذه مستانسين بها، الجمعيات هذيا تجي كونتر ريال مدريد وتولي تلعب على شرفها وتولي تلعب على ارضها، باغ كونتر تجي كونتر جمعيات اخرى كيما برشلونه ولا الاتليتيكو تولي تشوف الكيسات محلوله على اليمين على اليسار، شوارع محلوله على اليمين وعلى اليسار، لاعب محلول وجماليه وفرصه لليكيب الاخرى باش تخلق دي اوكازيون. تجي كونتر ريال مدريد تشوف كان ال11 التالي اللاعب المسكر البلوك المسكر تقتل الطرح، وهذاك علاش اليوم رينا لي زوكازيون اللي تماركيو
والبونتوات تماركيو من طرف ريال مدريد كانوا شوطات من بعيد، ميليتاو ومبابي. الحكايه دي الظاهر اللي هي شوا وفما خدمه من الانترونور على لي سيتوياسيون من نوع هذايا، خاصه بعد مع الصدمه اللي صارت له في طرح اوساسونا الاولاني قداش لعبت مسكره. لازمك تحط في مخك اللي فما جمعيات في الليغا راهي باش تسكر لك المنافذ الكل، لازمك تجرب وتكون عندك الاسلحه الكل، تطير من بعيد، لعب محلول، لعب مسكر. مازلت نستنى في الجمعيه اللي الكبيره اللي تجي باش تلعب كونتر ريال مدريد ونشوفوا لعب محلول اكيكا، وقتها نجموا نحكموا بالحق على التكتيك والنظره الجديده اللي جابها تشافي الونسو لريال مدريد، خاطر وقتها الجمعيه باش تلعب لك لعب محلول، باش تعطيك اوكازيون انك تجرب البلان تكتيك نتاعك. مي بوغ لو مومون الجمعيه هذه مازلت تلعب خايفه على الاخر كونتر ريال مدريد، لاعب مسكر برشا كيما كنا نحكيو اللي بيه الفايده صار 3 بوان في المكتوب. نتعداو تو البارتي المفضله نتاعي هو من الفيديو شباب، واللي هي ستاتيستيك. اليوم فما زوز حاجات تنجم تفهمهم من ستاتيستيك تاع طرح ريال مدريد واسبانيول. الحاجه الاولى واللي هي راهو من الاخر الجوار الملاعبي راهو ملاعبي، تتفرج فيه بعينيك بالستاتيستيك من بعد باللي تحب انت. الجوار راهو الملاعبي راهو ملاعبي. الحكايه ذي ظاهره لي انا نحكي على اردا جولر. اردا جولر دخل الطرح دقيقه 63 تالي ولا 65، يعني السيد عنده معناها نقولوا نحن نص ساعه لعب في التيران. السيد عاتي 29 باس، فما جوارات من اسبانيول لعبه طرح كامل وما خلطتش، اعطت 29 باس ب 97% باس اكورسي. والاهم من هذا الكل اللي هو عاتي 2 كي باسز، راهو شيء بالرسمي راهي يلعب. فالفيردي عاتي 75 باس، موش عاتي كي باس واحده. تشواميني عاتي 73 باس، 0 كي باسز. اردا جولر يدخل دقيقه 63 يعطي 29 باس ويعطي وينه هو من هنا 2 كي باس. راهي حاجه امبورطونت على الاخر. اليوم اردا جولر الرول نتاعو في وسط ريال مدريد حاجه يعني ما نجموش نتناقشوا فيها، الي انديسكوتابل. لازم اردا جولر يلعب في وسط ريال مدريد. اللينكاب بين هو وبين مبابي حاجه يعني بالرسمي عظمه على عظمه يا ست. الحكايه هذه بالستاتيستيك بالعينين باللي تحب انت. اردا جولر الرول نتاعو في وسط تيران حاجه لازمه في ريال مدريد. الحاجه الثانيه اللي نحب نحكي فيها امور ستاتيستيك هي حكايه فينيسيوس جونيور. فينيسيوس جونيور العباد يعني اليوم ما نجموش نقولوا اللي هو تروح خايب لفينيسيوس جونيور، تروح محترم، تروح تحفون، عدى بيرفورمانس تحفونه. مي انا بالنسبه لي انا مازال فما ديشي، مثل فما دي شيء من طرف فينيسيوس جونيور. تقول لي هيدي علاش؟ نقول لك استاتيستيك ما تكذبش. فينيسيوس في الوقت اللي لعبه عمل ويني هي 9 attempted dribbles، يعني حاول يدريبل 9 مرات، نجح في 3. ماستانتونو مشيرة الاخرى اللي عمره 18 سنه ومازلت ما عندوش خبره وما عندوش اكسبيريونس، عمل 9 attempted dribbles نجح في 6. اي لهنا الحكايه ما فيهاش برشا نقاش. فينيسيوس جونيور مازلنا نشوفوا في برشا ديشي، واصلا راهو 9 اتمتد دريبلز راهي برشا. يعني باش تختار انت احسن دريبلور موجود في العالم بريسك، يعني 5 6 7 دريبلات ديجا نبداو نحكيو في البرشا في وسط الطرح. يعني قداش من كوره انت باش تجيك باش تعمل معها 15 20 كوره في الطرح، كي تعمل انت 9 اتمت دريبلز معناها راهو شطر الكور اللي قاعده تجيك قاعده تمشي في سيتوياسيون تاع دريبل. اذا كان انت تنجح في 3 برك منهم راهي مشكله. مثلا تونو نجح في 6 من 9، يعني هذا الشيء نجمو نفهموا بيه، نفهموا اللي اذا كان تعمل 9 اتمت دريبلز يعني انت تحب تفرض البوتنسيال نتاعك وتحب توري اللي ثقه الانترونور في بلاصتها. والحكايه هذه ترجع لتشافي الونسو وحكايه يعني نريسبكتيو عليها على الاخر، اللي هو شو ما تلعب في ريال مدريد الا ما توري بيرفورمانس باهي. قبل في عهد انشيلوتي اللي تلعب في الريال وقت ما تحب انت ترتاح خويا تريقل امورك، تلعب بالخايب تلعب بالباهي راك باش تلعب. مع تشافي الونسو راك تلعب بالخايب تشد البنك. هذيك علاش نشوفوا في فينيسيوس نشوفوا في ماستانتونو قاعدين يعملوا في ايفور، والحكايه هذه واضحه على الاخر في ستاتستيك كما قلنا 9 اتمت دريبلز. بقى فينيسيوس نجح في 3 برك، ماستانتونو نجح في 6. يعني لهنا فما ديشي ومازال فما خدمه اكثر لازم تصير من ناحيه فينيسيوس جونيور. واخيرا وليس اخيرا شباب البلان تكتيك. اليوم باش نحاول نحكي يعني هكا فاصون مختصره بالنسبه لي شنو كان المشكل في ريال مدريد في الميطون الاولاني. مالغري مش باش نحكي برشا على الموضوع خاطر كيما كنا نحكيو اسبانيول اللي لعبت ياسر بلوك مسكر ياسر بلوك طايح، ما تسمح لكش انك تلعب لعب محلول وتحلل البلان تكتيك برشا. مي بالنسبه لي كانت فما مشكله واضحه على الاخر. به نحاولوا نخلقوا نحن سيتوياسيون اوفونسيف. فينيسيوس كالعاده خويا معلق الكلوار من هنا، ماستانتونو يدخل اكثر العمق، غارسيا خويا في الزون يستنى في كوره، مبابي لهنا خويا يحاول يعمل السحر والفازات نتاعو. المشكله لهنا تشواميني وفالفيردي
ما راهمهمش الجوارات اللي باش يجيو يقفوا لهنا اونتر لي ليني ويخلقوا لك سيتوياسيون نتاع سوبريوريتي نيميريك. راهي الحكايه هذيا الرول نتاع اردا جولر. اردا جولر هو نورمالمون يكون لهنا يقص لك لي ليني، يعطيك دي باس كلي لمبابي الجونزالو، يخدم لك اون دو مع ماستانتونو يخرجوا راس، يعطيك باس ياسر بعيد الفينيسيوس يخرجوا في سيتوياسيون في الكولوار نتاع انه يعطي اسيست. الحكايه هذه ما ينهيش الجمله في الميتون الاول، على خاطر تشواميني وفالفيردي راهم جوارات اللي يعطيو دي باس من البوست نتاعهم، ما يدخلوش برشا للعمق، ما يخلقولكش دي سيتوياسيون لهنا. الحكايه هذه كانت ناقصه على الاخر في الريال اليوم، وبالنسبه لي كانت سبب في انه الميتون الاول بالرسمي ما لينيش فيه بريسك بناء هجومي جمله. كاريراس على اليسار خويا معنا ما نحكيو معنا ما نناقشوا، كارفاخال كيف ما شاء الله عليه، اسينسيو ميليتاو اليوم يعني هناونا، بالتالي ميليتاو ماركابونتو بريسك من هنا تحفون على الاخر، اسينسيو سوليد ديفونسيفمون، يعني طرح كان محترم من العباد الكل. اخت اخونا مبابي اللي خويا معنا ما نحكيو ما نناقشوا يا خويا، برا الله معاك يا خويا نحبوك وجوك احلى جو معنا ما نناقشوا. بقيه الجوارات كما قلت لكم بالنسبه لي انا الفوت في وسط تيران صارت لهنا اللي هو الرول نتاع اردا جولر اللي قاعد ناقص. هذيك علاش نشوفوا في برشا كور مش الشيره هذه من تشواميني وفالفيردي، يا اما ماستانتونو كالعاده يحاول يدخل يلقى روحه وحده ما عندوش الماتوريتي باش يفوت سيتوياسيون من النوع هذا وقت اللي هو يتحط بين 4 جوارات ويحاول يخرج منهم وحده. في العاده مستانسين نشوفوا معاه لهنا اردا جولر زوز مع بعضهم بالكرياتيفيتي وبالتالون اللي عندهم ينجموا يفضوا امورهم ويعطيو دي باس كلي. ماستانتونو وحده وفالفيردي لهنا وتشواميني لهنا بنتصور ما عندوش الماتوريتي، ممكن في الفيتور كي معناه ينضج اكبر يستعمل اكثر الكاليتي تكنيك اللي عنده ينجم يكون هو جوار ينجم يفض الامور وحده لهنا. بوغ لو مومون الرول نتاع اردا جولر راهو ما نجموش يعني نحسبوا رواحنا ما ليناهاش الحكايه ونقولوا لي اردا جولر كي قاعد على البنك يعني وسط تيران كان مريقل. اردا جولر في وسط تيران حاجه لازمها تكون موجوده في ريال مدريد، حتى شلتو بيلينغهام كي باش يرجع من الضربه يولي هو يلعب بفاسون يعني كونستانت ينجم هو يفضل المشكله هذيا. مي بوغ لو مومون الرول هذاك عند اردا جولر. دونك فوالا ان شاء الله يطلع عجبكم شباب الفيديو، قالوا طلع الفيديوهات القدام في الشين، استنيوا الفيديوهات الجايين، وتو ما بقى لي نقول لكم كان بيس.